الرحمن الرحيم. دائما ما تصحيح سلسلة تمارين درس المقادير الفيزيائية المرتبطة بكمية المادة كتبدو الكتلة والحجم والضغط. إذا وصلنا التمرين 10 معطية كتقول الهواء خليط يتكون من النسب التالية بالحجم. إذا هذه النسب هذه هي نسب بالحجم ماشي بالكتلة ولا بالتركيز ولا نسبة الحجم، يعني الحجم بالنسبة للحجم كيحتملو ثاني الأكسجين ها شحال، والنسبة ديال الحجم ديال ثنائي الأزوت ها شحال. إذا بالنسبة 20% من ثنائي الأكسجين و 80% من ثنائي الأزوت. إذا كل حجم من الهواء كتلقى فيه 20% من الحجم ديالو ثنائي الأكسجين و 80% من الحجم ديال داك الهواء هي عبارة عن ثنائي أزوت. أولا احسب كميات المادة لكل من ثنائي الأكسجين ولثنائي الأزوت في قارورة واسعتها 1 لتر. عندنا الآن 1 لتر من الهواء، شنو قلنا؟ 20% من هذا 1 لتر راه ثنائي أكسجين و 80% من هذا 1 لتر هي ثنائي أزوت. مملوءة بالهواء عند درجة الحرارة 20 درجة سلسيوس وتحت الضغط 1.013 10 أس 5 باسكال. في الآخر ديال التمرين عندنا المعطيات عطينا الحجم المولي للغازات عند 20 درجة وتحت ضغط 1.013 10 أس 5 باسكال هو 24 لتر بار مول. إذا عطينا الحجم المولي وعطينا الحجم ديال الهواء كامل وعطينا نسبة الحجم ديال كل من ثنائي الأكسجين وثنائي الأزوت في الهواء. إذا نقدروا نحدوا شحال الحجم ديال الهواء اللي عندنا في داك 1 لتر، ونقدروا نحدوا شحال الحجم ديال الهواء اللي عندنا في داك 1 لتر، شحال الحجم ديال ثنائي الأزوت. إذا عندنا الحجم المولي نقدروا نحسبوا الحجم ولا نقدروا نحسبوا كمية المادة ديال ثنائي الأكسجين وديال ثنائي الأزوت باستعمال العلاقة ديال في على في ان. إذا عندنا الحجم المولي نقدروا نخدموا العلاقة ديال ان كتساوي في على في ان. إذا أولا حساب كمية مادة كل من ثنائي الأكسجين يعني O2 وثنائي الأزوت يعني N2 في 1 لتر من الهواء. إذا نعلم أن N ديال الغاز بصفة عامة، إذا N نبداو O2 بالنسبة ل O2. نعلم أن N ديال O2 كتساوي لنا V ديال O2 مقسوم على الحجم المولي V1. إذا لنحدد V ديال O2 الموجود في 1 لتر من الهواء. إذا شنو قلنا؟ بحال بالنسبة للحجم النسبة تالية بالحجم. شحال النسبة ديال الحجم بالنسبة للحجم ولا بالحجم ديال ثنائي الأكسجين اللي كاين في الهواء هي 20%. إذا في ديال O2 كتساوي لنا 20 في الحجم الهواء اللي عندنا شحال هو 1 لتر مقسوم على 100. إذا النسبة المئوية هي 20%. إذا كناخذوا النسبة المئوية كنضربوها في الحجم اللي عندنا ديال الهواء ونقسموها على 100 غنلقاوها هي شحال؟ 0.2 لتر. ومنه ان ديال O2 اذا داك اللتر ديال الهواء اللي عندنا 0.2 لتر منه هي عباره عن ثاني اكسجين. اذا حددنا الحجم ديال ثاني اكسجين اللي عندنا غناخذو الان وندخلو في هذه العلاقه هذه. اذا غيجينا هي 0.2 مقسومه على الحجم المولي اللي هو 24. اذا التطبيق العددي غتلقاوها هي 8.3 8.3 10 ناقص 3 مول. بالنسبة للتطبيق العددي تحققوا منه باستعمال الآلة الحاسبة. بالنسبة الآن بالنسبة ل N2 عندنا N ديال N2 كتساوي لنا الحجم ديال N2 على V M. إذا هنا نطبق مباشرة. إذا قلنا الحجم ديال N2 شحال هو 80%. إذا 80 في 1 في حجم الهواء اللي هو 1 لتر نقسموها على 100. هادشي كله إذا هذا هو الحجم ديال N2 اللي كاين في 1 لتر غنقسموه على الحجم المولي اللي هو 24. إذا غتجينا هي 80 على 100 في 24. إذا غتجينا هي
3.3 10 أس ناقص جوج، هي 3.3 10 أس ناقص 2 مول. السؤال الثاني: يستنتج كتلتي هذين الغازين في القارورة ثم نسبتيهما الكتلية في الهواء. إذا عندنا كمية المادة طلبوا لنا الكتلة. واش كاين شي علاقة بين كمية المادة والكتلة؟ كاينة علاقة اللي كتقول بأن كمية المادة كتساوي الكتلة على الكتلة المولية، وإلا مشيت لنهاية التمرين كنلقى بأن عاطيني الكتل المولية. إذا ثانيا تحديد كتلة كل من O2 و N2 الموجودة في 1 لتر من الهواء. إذا نبداو بالنسبة ل O2. إذا نعلم أن NO2 كتساوي الكتلة ديالو على الكتلة المولية ديال O2. يعني الكتلة ديال ثنائي الأكسجين اللي عندنا هي كمية المادة ديال ثنائي الأكسجين في الكتلة المولية. إذا كمية المادة عندنا ديال N2 ديال O2 هي 8.3 في 10 أس ناقص 3. الكتلة المولية ديال O2 شنو هي؟ هي الكتلة المولية ديال الأكسجين هي 16. إذا O2 غتكون هي 2 في 16. عندنا جوج ديال الأكسجينات كل وحدة الكتلة ديالها هي 16، الكتلة المولية ديالها هي 16. إذا كنتيجة غتلقاو بأن الكتلة هي 0.27 غرام. إذا الآن نعود بالنسبة ل N2. إذا بنفس الطريقة الكتلة ديال N2 غتساوي لنا كمية المادة ديال N2 نضربها في الكتلة المولية ديال N2. الكتلة هي كمية المادة في الكتلة المولية. إذا كمية المادة لقينا هي 3.3 10 أس ناقص 2، والكتلة المولية ديال N2 عندي الكتلة المولية ديال الأزوت هي الكتلة المولية ديال الأزوت هي 14. إذا غنضربوها فاش؟ في جوج. إذا جوج في 14 غنلقاو بأن الكتلة هي 0.93 غرام. إذا تتم السؤال قال لك ثم نسبتيهما الكتلية في الهواء. إذا هما عطاونا النسبة بالحجم، حنا الآن طلبوا لنا النسبة بالكتلة. يعني شحال النسبة ديال الكتلة ديال ثنائي الأكسجين بالكتلة، وشحال النسبة ديال ثنائي الأزوت بالكتلة. إذا حساب نسبة كتلة كل من N2 و O2 في 1 لتر من الهواء. إذا النسبة مثلا النسبة المئوية مثلا تبقى النسبة ديال التلاميذ ولا النسبة ديال الإناث في القسم ديالكم شنو هي؟ اش غدير؟ بغيت لك احسب لي النسبة ديال الإناث في القسم. شنو غدير؟ غتاخذ العدد ديال الإناث وتقسمو على العدد ديال التلاميذ كلهم، يعني الذكور والإناث، وتضرب في 100. نفس الشيء الآن إذا بغينا النسبة ديال ثنائي الأكسجين شنو غنديرو؟ غناخذ الكتلة ديال ثنائي الأكسجين ونقسموها على الكتلة ديال ثنائي الأكسجين زائد ثنائي الأزوت ونضربو في 100. وإلا بغينا النسبة ديال ثنائي الأزوت شنو غنديرو؟ نفس الطريقة ناخذو الكتلة ديال ثنائي الأزوت ونقسموها على الكتلة ديال كلشي، يعني ديال ثنائي الأكسجين وديال ثنائي الأزوت ونضربو في 100. بحال كديرو النسبة ديال التلاميذ مثلا الذكور في القسم ونسبة الإناث في القسم. هذا كناخذو عدد الذكور ونقسمو على عدد التلاميذ كلهم ونضربو في 100، ولا بالنسبة للإناث كناخذو عدد الإناث ونقسمو على عدد التلاميذ كلهم، يعني الذكور والإناث، ونضربو في 100. نفس الشيء الآن غنديرو. إذا الآن غنديرو هنا بالنسبة ل O2. إذا النسبة المئوية ديال O2 ديال الكتلة شنو هي؟ هي الكتلة ديال O2 مقسومة على الكتلة كلشي، يعني O2 زائد الكتلة ديال M2 ونضرب في 100. إذا تطبق على هذه الكتلة O2 هي 0.27، الكتلة ديال O2 هي 0.27 زائد 0.93،
ونضرب هنا في 100. إذا النسبة المئوية ل O2 غتجينا هي 22.5%. الآن بالنسبة لعند N2، إذا النسبة المئوية ديال N2 اش غتساوي لنا؟ قالت هي الكتلة ديال N2 مقسومة على الكتلة د O2 زائد الكتلة د N2. إذا إلا درنا العملية غتجينا هي العضو هي 0.93، هذه هي الكتلة، على 0.27 زائد 0.93 الكل في 100. إذا هنا غنسيس في 100. إذا النسبة المئوية ديال N2 غتلقاوها هي 77.5%. هادو هما النسب المئوية. غتقولوا لي في الأول قلت لنا 20% و8%، دابا كتقول لنا 22. هذيك الأولى بالحجم، يعني فاش كتاخد 5 لتر ديال الهواء الخمس ديالو كيكون ثاني أكسجين و 80% كتكون يعني 4 الأخماس كتكون عبارة عن ثنائي أزوت. الآن بالكتل إذا خديت مثلا كيلو ديال الهواء بوطة، مثلا واحد القنينة فيها كيلو ديال الهواء، إذا في هذه الحالة إذا بغيت نعرف شحال الكتلة ديال الأكسجين خصني ناخد هي 22.5% من داك الكتلة راها ثاني أكسجين، و 2 ولا 77.5% من داك الكتلة راها ثنائي أزوت. إذا كنا كنهضرو بالحجم كناخدو النسب الأولى اللي عطانا في المطيات، ولا كنا كنهضرو بالكتلة كناخدو هاد النسب هذه اللي حسبناها في السؤال الثاني.